السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم على قناة شوفوها فيديو جديد. اليوم انا في عمارة اللي هي R+4، كتكون من 4 ديال الطوابق. هاد الشقة هادي كاينه بالطابق الاول، résidence fermée، فيها la piscine وفيها salle de sport، واحد الاقامة اللي هي جديدة. وهاد الشقة كاينه في الطابق الاول للبيع. بالنسبة للموقع ديالها موقع ممتاز، مدينة تماره، شارع طارق بن زياد. كتشوفوا معايا هذا صالون، كما كتشوفوا شارع طارق بن زياد هو هذا، قريبه لجميع المرافق. هاد الشقة كتكون من 3 ديال الغرف. الغرفة الاولى كما كتشوفوا فيها بالكون، فما شاء الله الشقة زوينة وال finition زوين. فيها بلاكار كما كتشوفوا، كاين هنا حمام، هنا عندنا المطبخ كما كتشوفوا مجهز، فيه بالكون. فالشقه تبارك الله كبيرة ومهويه وفيها 3 ديال الغرف. الغرفة الثانية فيها حتى هي بلاكار. كما شفتوا معايا والغرفة الثالثة اللي هو عبارة عن suite parentale، كما شفتوا فيه بالكو وفيه dressing وفيه حتى الحمام. فكما شفتوا معايا هذه هي الشقة، المساحة ديالها 131 متر carré، كتواجد بعماره بالطابق الاول، كاين الكراج وكاين حتى المصعد. اقامه محروسه، فيها piscine، فيها salle de sport، والموقع جد ممتاز مدينة تماره. فما شاء الله الشقة زوينة و finition واعرة. فكما شفتوا بالنسبة للثمن 12,000 درهم le mètre carré، قابل للنقاش. فاللي مهتم بهاد الشقة هذه يلقى التليفون في صندوق الوصف ويجي يشوف. مرحبا بالجميع، اللهم يسر. اي واحد كيتمنى انه ياخذ الشقة ديالو في الملك ديالو، اللهم يسر للجميع ان شاء الله. فكما شفتوا هذه هي الشقة، شقه تبارك الله مفصلة زوين وال finition زوينة. فوصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو هذا، خليكم الى فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم.